السلام عليكم البنات والشيلات والعميرات، كي راكم؟ ça va غايا؟ لاباس؟ الحمد لله. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم خير. اليوم بديت لكم ال vlog من l'auto. رانا جينا نرفدو شي يونس وراك نروحو نرفدو ياسين. عندي des achats، بغيت نفوت معاكم la journée، يعني بشحال ما طليتش معاكم، ما طليتش عليكم. بغيت نفوتو la journée في رحبه. اقعدوا معايا، نبغيكم، نموت عليكم. الحال بزاف راه شباب. الدراري يخرجوا على 3، نجو نرفدوهم شوية un petit شوية tard باش نصيبوا ما نصيبوش la circulation. المهم نبغيكم قد الدنيا، اقعدوا معايا في هذا ال vlog. ها هو جا الهلالي، ها هو جا الهلالي، ها هو جا الهلالي. على طولت هلا. علاه؟ وين كنت يا وين كنت؟ وعاودنا جينا هنايا البنات نجيبو في ياسين. كما راكم عارفين يونس في الابتدائي وياسين عندي هنايا في ال CEM. حاكم قال لي ندخل نحشمه، راكم عارفين في هذا l'âge وكاع الشاشة يبداو يحشموا كاع. اي حاكم راح يجي فيه يقول له يا سال اواجا الهلالي، اواجا الهلالي، يا عمري يا عمري، hi I miss you. كيتينا كنبغي وليداتي، نموت عليهم، خمسة وخمس فلاليسي. ربي يحفظهم ويسترهم وربي يحفظ لكم ولادكم يا رب. اليوم راني جاية مع حكيم نحل Costco. انا داخلين Costco البنات. انزل انزل انزل، مش طايقة قاع نجر. لا رانا جريت روحي ويا راني متوحشها ويا حكيم. هادو اللي نضل نشروهم تعجبوهم. حكيم حكيم، هادو علامة ملاح البنات. هادو اللي نضل نشروهم تعجبوهم كاشيات، ديرهم في الماء. اللي نضل نشروهم جابوهم كاشيات. هاي هذوك الاخرين الساشيات اللي نشربوهم جابوهم كاشيات، ديرهم في الماء. ورا عنا يا راني متوحشة. les vitamines كاع راهم دايرين فيهم les soldes البنات في Costco. اه حكيم ملاح، والله الا ملاح. بصح غير كي اللي شريتها لك لا. شغل. هذه sportive. لا، هذه شغل plus sport. لا plus sport، ça ils sont bien. عندك ها نايك شحال قلت لي ديك النهار؟ شحال دايرنا؟ 15 دولار. حنا شرينا 26 دولار. 15 دولار. ها حنا شرينا 26. Kids هذا عمري ماشي adult، غلطه kids عمري. ها راهم دايرين. انا خاصني تاع les lentilles. ايه لا هذا تاع عنا عندكم هادو شحال شابين، راهم دايرينهم 29 دولار، 30 دولار. الشمع حكيم يكره الشمع، حكيم يكره حاجة اسمها الشمع، يقول لي نحس الجنون يجوني مسكين. التيليات Costco، حنايا نموت على حاجة اسمها Costco، نضلو في Costco. السبع. Thank you. جاتني تقريب هذا يلعب هون، wow يعرف في باربيكيو. انا خاصني سبردينه تاع الجولي، سبرديناتي كاع خليتهم في الجزائر حشاكم. شو هذا؟ شو هذا حكيم؟ قالي غير الماساج. شوفوا البنات في Costco عندهم واحد العفسة، هذا ويا هذا شحال بنين. شو هذا chicken؟ لا هذا c'est trop bon. البنات في Costco عندهم واحد العفسة، يعطوك الذوقي باش تشري، يحموه لك وكاع. كيما هذه باستا مع ال shrimp، عندك تقعدي غير ذوقي، عطاونا la soupe تاكلي غير حاجة صعيبيتو، الحاجة اللي فيها اللحم ولا الحاجة اللي فيها ال porc، تعرفوا حلال ولا ماشي حلال. OK ويا راني متوحشه. شو هذا؟ organic cooked beet. ايه ثاني هذا راه عنده 10 دولار البنات. غير الاخر 106 غير هادو. يوسف، ايوه صح، جاتني ضحكة غير هذا الصوالح جو هذا الحزن. Prescription تاعي ثاني. قلت لك لا البنات، هذا وين دخلنا. Oh, I found this cool little red toy. No, this is not a red toy. This is my iron. Yeah. Then why is Can it you put it, because I won't drink it. Can you put it on the counter, What please? if I eat it? It's not good for you. Oh, it makes me. البنات، هذا وين دخلت، هم هذا مشترياتي، نحن نرجعهم. هادو راهم دايرينهم في الاخر. هذا trop bien روبيتوسون. ويا واش على تيدي، قسما بالله حتى تكمل les devoirs تاوعك. ماشي روبي. هيا البنات، غادي نواسيهم. باغي ندير حبيبات gâteau parce que ما عندي لا والو، ما عنديش كاطو باش نواسمه. ولادي كرهوا الكاطو تاع برا، ماهوش كاع يشربوه. لي شرينا هادو، c'est كيما لحم عجين وكاع. البنات، هادو تاني راهم دايرينهم في Costco. شوف، راح نديرهم في congélateur، ساهلين. des fois يجوعوا الشاشره وكاع، فيهم فوكاتشيا، فيهم بزاف صوالح. المهم نغطي صوالحي، نرجع صوالحي، نغطي صوالحي. Parmigiano Parmigiano ثاني راهم دايرينهم في ال sale. المهم رجع صوالحي البنات ونبدا معكم الكاطو. باغي ندير غير جلجلانيات وحاجه واحدة اخرى، مانيش عارفه على حساب الوقت. شحال الساعه؟ 6 ثواني، ما على باليش، راني عيانه. المهم نبغيكم نموت عليكم. الماكلة ça y est تعشينا، ما غاديش ندير العشاء. Love you guys. ويا اما خالتي كاني عيانه، قاعدة في الارض، غير في الارض شكي. Okay, Mama. So, oh, there's this game, right? And it requires me to. ضرب العربي. Mama, what? Please, I can't. I don't know how to speak. ضرب العربي. I don't know how to. اهدر اهدر، جرب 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 البنات. Please, Mama. Can, اهدر اهدر. let me نسينا ما finish. يسمع. Okay, please. Okay, so. اهدر بالعربية، عربية عربية. Okay, Mama. So basically, there's this game on the Amazon great, and it says like these things, and it didn't allow the remote to be used as a controller. So basically, can I use the Xbox controller? والو، ما فهمت والو. المهم البنات Can I use the راني شحال Xbox ما صنعت كاطو. Whatever, I'm gonna use it. البنات، ما راني في شحال ما صنعت كاطو والو. ولادي ما بغاوش كاع ياكلوا لي الكاطو تاع برا. شا غادي ندير؟ غادي نقول غادي ندير كاطو بالك شوية جلجلانيات وشوية كاطو واحد اخر، parce que غادي تجيني la pâte كبيرة بزاف. هنا عندي 250 غرام تاع دهان margarine، parce que ما ديروش بالكاطو اللي فيه واسمه غير شوية زيت، ما نكثروش. الدهان اللي ما فيه، اللي فيه الاخر، اللي فيه ال sans sel، اللي جاي صامت، ما ديروش به ال gâteau parce que ما يخرج لكمش غاية. غادي ندير 4 مغارف كبار. الا درتو 125 غرام، ديروا 4 مغارف كبار تاع حليب غبره. انايا هنايا حليب غبرة نستعمل هذا تاع ال Coffee Mate، okay، هذا هو ال meilleur. غادي ندير ربعة تاع، يعني غير بغيت ندير شوية gâteau ça y est، ربعة تاع مايزينا. نتوما لا قلو ديروا زوج زوج زوج، ربعة مايزينا. Yummy, yummy. على بالك ما بغاوش ياكلوا لي كاع الكاطو تاع برا. هبركه هبركه حجينا. وربعه sucre glace. No, move your hand, you're going to be on big trouble. راني نقول لك تهضر بالعربية وراني نهضر معاه ب l'anglais. وربع مغارف كبار تاع sucre glacé. Can I have some? Glacé بزاف رخيص وماهوش. نو، يو كانوت. ماما حنبوك، هذا شويه. 4 مغارف كبار تاع sucre glacé، okay، ربعة ربعة ربعة. ديروا 125 غرام، ديروا زوج زوج زوج، okay. زوج بيضات على درجة حرارة الغرفة. انا اللي خرجتهم كاع من البارح، okay. البنات، واحد، بسم الله، زوج، بسم الله. ونديرو la vanille، la vanille تاع الجزائر، نجيبها انا من الجزائر، ما نشريهاش منا. وحده جات قالت لي مين تشري la vanille؟ قلت لها لا، انا نديرها، نجيبها من الجزائر. Bonne quantité تاع la vanille، ونبداو نخلطوا كلشي. البنات، انايا شوفوا، عشقي في الجلجلانيات، الله غالب، و même هنايا كاع يبغوهم، mais je sais pas pourquoi، خاطرش ماشي مسكرين بزاف، خاطرش والله ما على بالي. بسم الله البنات، نخلط le tout، easy peasy lemon squeezy. كي ترجع لكم كريم ما تستعملوا لا الاخر لا والو، غير يديكم و ça y est، لا batteur لا والو. وخدت الحاله. روح، شوك جاي دير هنا؟ تعرفوا داك الحليب يعطيها واحد ال croustillant، يعطيها واحد ما تامنوش عقلكم، والزيت ثاني تامنوش عقلكم، يعطيها واحد الطراوه تهبل. غادي نبدا نزيد شوية بشوية في الفرينة وندير مغرف صغيرة تاع la levure chimique. نتوما بالك ديروا شكاره، parce que في 125 غرام ديروا نص شكاره. شو كدير بعد؟ Can I just have these صايب دا little صايب دا. sides? حط وخلي يدك جد امك. Wow, how is it? البنات ندير نخلوها حتى نخلو la pâte طريه، okay؟ يونس، تروح ولا لا؟ عليها مانيش نصنع الكاطو وانا نقول مالي جياحيت هكا. ونزيد شويه. مش عارفه نديرهم كاع البرتقانيات ولا شبيبة. نخرج. أعطيني يقول لك حاجة، هذا. هادو ماشي شبيبه، قولهم خالاتي. عطيني نقول لك حاجه. نبوك شبيبة. ها شبيبة للرجاله، هادو نساء. أوه. بو okay، whatever. انسى. أعطيني يقول لك حاجة، هذا. روح البهلوله روح. okay البنات، جايم la pâte، نرجع معاكم البنات. ها عباكم la pâte اللي خدمتوها بزاف غتطلق لكم العلك تاعها alors وتخسر لكم كاع. Du coup خدموها غير بالاطراف الاصابع. ها هاني خدمتها، ها هي la pâte تاعي. شوفوا البنات كي تجي ما تواسمه ما تلصق في اليدين. نروح نجيب les moules تاوعي ونشكلهم. خاتمي توسخت. ماما بكري كانت نموت على هي كي تصنع الكاطو، وعندها واحد la bague de fiançailles تاعها هكا، واحد مبومبه شغل طالعه هكا alors. وكانت ماما غادي مازالت تتفكرها، من بعد صورها لكم، شابه بزاف، جاية en or blanc. بكري ما كانوش يديروا هكا. جاية en or blanc فيها بوجه، هذيك البوجه تكسرت راه طارت. Alors ولات كي تعجن كاع تدخل لها la pâte هنايا. كي نشوف نولي قال لها غير تقلعها وتخليها تنشف باش انا نقضها بالبرا ونقي لها هذيك الخاتم من العجين. C'était mon plaisir, mon plaisir. راك تفرج الفيديو تتفكرها منها، نقول لك ماما نموت عليك. المهم هذه هي la pâte البنات. البنات شوفوا، راني راح نستعمل هاد ال moule وهاد le moule، okay؟ وهاي la pâte تاعي. شوف البنات، نديرو les boules كي من هكا. نضالي نوزنها درك، ما نوزن ما والو، ما غاديش تمرمدوهم كاع في الاخر غير هكا، غير ال top تاعها، غير الفوقاني تاعها، parce que des fois ينحرق لكم من نايتو. Alors البنات هاك طبزوا عليهم. Bon، كاع الناس تعرف دير الاخر. ومن بعديها كي نكمل نديرهم في ال four على 385 درجة فahrenheit، هي 180 Celsius، okay؟ ومن بعديها 20 minutes يطيبوا ونعاودو نقلعوهم، نغطسوهم في العدس. غادي نوريكم step by step. المهم البنات، هادو هما الجوجلانيات تاعي. شوفوا، I swear to الله، والله والله يا البنات دقت كاع الجلجلانيات وكل واحد، بصح je n'ai jamais goûté جلجلانيات كي من هكا. هذه la recette تاع ام وليد، ماشي تاعي انايا. بصح شوفوا، الا ما درتولهاش الحليب غادي تجي ناقصه، الا ما درتوهاش في العسل غادي تجي ناقصه. جربوها هكا، trop trop bon. زعما ما كانش قلت لكم هنايا les Américains صحاب حكيم وكاع يموتوا عليها، يموتوا عليها، قسما بالله لا يموتوا عليها. المهم البنات، درت le four تاعي يحمى، غندخلها في ال four طيب 20 minutes. يليق يكون ال four حامي، يطيب 20 minutes، نعاود نقلعها ونعسلها معاكم. البنات، bon، gâteau يا راه يطيب. امنوا البنات، مضاري العسل كي نديره قسما بالله يتكلز لي، يرجع لي كاع سكر وكاع. شوفوا هذا الخطرة كيفاش رجالي. قالت نحله، غنديره هنايا parce que غادي نعسل الجنجلانيات تاعي. زدت فيه غير حاجة واحده. شوفوا البنات، مضاري نديره انا العسل، مضاري نديره بالليم. هذه الخطرة رحت نحوس نحوس نحوس، لقيت الشب، درتو بالشب البنات. عندكم كي خرج لي قزه سكر ما بقاتش، ما شاء الله. شوفوا البنات العسل، الا بغيتو نشارك معكم الوصفه. جا تقولي تاع برا، هذاك المرجان اللي نضاري تشروه نتوما بالغلا، انا شفته في الجزائر غالي. البنات، واحد العسل ما تامنوش عقلكم، الريحة déjà درتي غير هكا شبه غير هكا. واللي راهي تحوس على الشب في الماريكان، سموه، من بعد نقول لكم اسمه، ينباع في Walmart وينباع غير 1 دولار قرعه هكا كبيره. شوف، ما تامنوش عقلكم شحال خرج لي شباب، نضر يتكلز لي يرجع غير سكر وكاع. هذا راني صنعته في 15 يوم، والله الا راه هكا يبقى سبقيس. البنات، هاني خرجته، ما شاء الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. خمس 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 خمس. شوفوا البنات، هكا حامي، okay، ديروا في العسل. الا صبتوا حبيبات ماشي طايبين وماشي حمر وكاع، عاودوا ديروهم في ال plat هنايا، عاودوا دخلوهم في ال four 5 دقائق، 10 دقائق suffisant زعما باش تعاود تواسيلكم. sinon خلوهم هنايا يزيدوا يحمروا في غردهم. okay، انا غادي، هذه هي، سوف اكتفي بهذا القدر من الطياب. نديرهم، كي ديروهم البنات ديروهم هكا، okay، في العسل، عسل بارد. نعسل معاكم حبه. ديروهم في هذا الشبكه، اللي ديروهم في الشبكة باش يقدروا. البنات، غادي نديروهم هكا، okay، ها هذه هي. غادي نقلبوهم، نديروهم الكافانشير. ماما ماما، عطيني كسره بالكافانشير. هذا c'est mon cousin، دروك راه متزوج وهنا ناي وهنا ناي. المهم، من بعدها ندير الكافانشير في الاخر. كافانشير اللي عندكم ديروا، bon، confiture نتوما تاني على سبه. تقولوا لي جميلة كي تقولي الكافانشير. بسم الله بسم الله. نفرح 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 كي نقلع العجز عليا ونوض ندير حبيبات كاطو ولا نعجن الخبز، parce que des fois يجيني العجز. غدوه بالك ندير الاخر نحاجب ان شاء الله، جاوني في راسي نديرهم ان شاء الله. عميرات، 10:30 كنت نسمع. غادي عندي هذا ال confiture، ما نزيد فيه حتى اضافات. عندي هذا Smucker's is the best. ما عنديش، اللي عندكم تاع المشماش تاع الجزائر، الله الله شحال نبغيه، ديروا تاع المشماش. ما عندكمش تاع المشماش، ديروا هذا Smucker's، عمروا هذا التقابي و that's it. okay، ها هم خرجوا شابين، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. okay البنات، نديرهم الكافانشير confiture ونعاود نرجع معاكم. نموت عليكم. البنات، ها voilà les gâteaux تاعنا جاو ما شاء الله. شفتوا شوية هذا ال confiture فيه واحد les tranches تاع ال strawberries، تاع les fraises، على بها يتبان لكم هكا مقردين. بصح كنتو نديروا هذاك تاع البلاد، هذاك تاع الاخر يجي يهبل. المهم، انني راح نرقد دروك، ما غادي نقلع لكم لا حبه لا والو، parce que راني عيانه. شحال راهي؟ 10:30. بصح غدوه ان شاء الله راح حنجرب معاكم وحده. والشاشه شربوا بروسه وسناهم باش يواسمه. المهم، نموت عليكم، نشوفكم غدوه ان شاء الله. bye bye. البنات، بغيت نوريكم الكاطو كيفاش جا. شوفوا، جا magnifique. عندكم يتفتت، عاود يتفتت لي تاني عندكم. شوفوا البنات، regardez regardez cette beauté. شوفوا من الاخر، من magnifique عندكم. شوف، شفتوا؟ شوف، ما شاء الله. عندكم كاني محروق، عندكم خيتكم، عندكم حبيانه. المهم، هايوا فمها هادي غير تفكرت، هذا وين تفكرت، شفتوما، هذا وين تفكرت باش نفيلميكم. déjà كنت حاطه شحال من زوج حبات، ثلاثه، هيا وكليتهم. voilà mon gâteau.